الشيخ السعدي مصلحة متعددة الاختصاصات كتوفر على وحدات طبية استشفائية مجهزة بأحدث الآليات اللي كتواكب التقدم الحاصل على مستوى تقديم الخدمات الطبية والجراحية لساكنة جنوب المملكة المغربية. الصحة ديالنا اللي كتواكب صحة المرأة بدرجة أولى، وجميع التخصصات طبعا، منهم جراحة العظام، جراحة النخاع الشوكي، جراحة النساء والتوليد، قسم المساعدة على الإنجاب centre de PMA اللي هو le premier centre sur اكادير و bien sûr سوس ماسة درعة. يعني حتى في الجنوب، نقدروا نقولوا حتى في الجنوب المملكة المغربية هو le premier centre PMA. عندنا المصحه ديالنا كتوفر على عده مراكز، منها مركز الاشعة فيه l'IRM، scanner، l'échographie، la mammographie. عندنا مركز الانعاش للكبار متوفر على احسن واحدث الاجهزة الطبية والعلمية. عندنا قسم انعاش الرضع والخدج، وهذا القسم هذا اللي كتفتقر ليه مدينة اكادير بال matériel ديالو. عندنا des matériels à haut niveau، عندنا des matériels بحال les CPAP، les respirateurs، les photothérapies، les couveuses et tout. فعندنا اطباء كفء، اطباء في المستوى، اطباء متخصصين في المساعدة على الانجاب. فالمراه كتبع واحد، كدير un suivi مع le médecin spécialiste، وان شاء الله كيكون تيسير. On a beaucoup investi sur ce domaine، يعني في هاد sur ce point-là، حيت كان واحد le besoin، كان واحد الخصاص، والناس كتعانيو باش يمشيو للرباط والدار البيضاء، بحكم كانوا معروفين بهاد، حيت هاد القضية ديال المساعدة الانجاب déjà انا ماشي بزاف باش تطورات في المغرب، يعني واحد 20 عام نقدر نقول ولا قل، وبقات في centralisée au niveau de Rabat، كازا، في الرباط والدار البيضاء، في les grands centres. après دابا بدات décentralisa باش تخفف العبء على المواطنين، باش داك العبء ديال التنقل الى رباط، وتيخصها واحد le suivi، يعني خص ماشي الحاجة اللي غندويو عليها، اللي غنفتحوا عليها وغنمشيو، يعني الحاجة اللي تتشوف المريض بزاف الخطرات، المريضة en fait، تنقولوا المريضة ماشي مريضه، ولكن السيدة اللي باغية تحمل، وماشي غير غيجي الطبيب ديال الولادة يشوفها ويعطيها الدواء مثلا وتمشي، ولا يفتح ليها وتمشي، ولكن خص يشوفها المرة الاولى، غيطلب لها واحد التحاليل، الزوج ديالها حتى هو التحاليل، راديو، واحد راديوات، تلفازات، يعني بزاف ديال les examens complémentaires تنسميوه حنايا، و un suivi vraiment كاين. donc خص يكون داكشي قريب للسيدة ولا يعني le couple، الزوجين، باش ما يخف عليهم انا و même temps. donc هنا كما قلت لك كاين un suivi يقدر يكون عام، يقدر يكون تيعطيو واحد الهرمونات في الاول، يعني قبل ما يعني c'est tout un circuit، c'est tout واحد الهرمونات، وتعاد تيشوفوا كيفاش comment la femme va réagir، يعني واش كاين واحد واش تتقبل دوك الهرمونات، واش كاين واحد الاستجابه، يعني تيكونوا تيديروا des contrôles. عاد من بعد تيدوزو d'autres stades اللي فيهم soit l'insémination، soit la fécondation in vitro. donc هادو حوايج اخرين les scientifiques، ما بغيتش ندخل les détails، ولكن غير باش تعرفوا بان واحد الحاجة اللي ما سهلاش، وحتى ال matériel ديالها، يعني ال matériel ديالها c'est un matériel qui est lourd، qui est cher و qui demande des spécificités، يعني donc و une expérience، savoir-faire، يعني d'accord. donc تجربه. donc وحنا عندنا الحمد لله واحد الطاقم اللي هو طبي ديال اطباء النساء والتوليد، اللي عندهم واحد le recul، عندهم واحد التجربة في هذا الشيء، وداو des formations au niveau à l'étranger، وجاو تانستالاو هنا وبداو هاد التجربه، والحمد لله عطات الثمار ديالها.